أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم فاقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم सही पढ़ें बेटे فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلام فما جعل الله لكم عليهم سبيلا लीनी बेटे लीनी लई عليهم سبيلا ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلام ويكفوا أيديهم فخذوهم وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا शाबाश وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطايا या कहाँ है बेटे خطأ हाँ ये वो है जो पांचवें कलमे में नहीं पढ़ते हम अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन औ ज़म्बिन अज़नबतुहु हमदन औ ख़तअन पढ़ते हैं ये वो वाला है और बस यहाँ वक़फ़ करेंगे तो ख़ता वमा कान लिमुमिनिन अन यक़तुल मुमिनन इल्ला ख़तअ وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة
خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا أن يصدقوا فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق मिसाने बेटे मी को भी लॉन्ग करें वबैनहुम ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم ऊ को नहीं यहाँ ऊ को लॉन्ग नहीं करना सिर्फ जा को فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه सांस ले लें बेटे सांस ले लें वक़्फ़ कर लें فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه पे वक़्फ़ कर लें वाव से फिर पढ़ लें وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر अब गैर से फिर आगे गैर उली ضرر والمجاهدون في سبيل الله
خير أولي الضرر والمجاهدون في यहाँ से पढ़ें, यहाँ से ला यस्तविल क़ाइदून मिनल मुअमिनीन गैरु उलिद दरर. لا يستوي القاعدون من المؤمنين خير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما درجات منهم ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم.